السلام عليكم، صباح النور والسرور يا خوتي. انا شفنا يعني البارح 5 اكتوبر اللي قال لك الزوال والابقار والحمير حاشاكم والمقملين والمسخين والشطاحين، قال لك مليونيه، وخاصة اميره المازدا مولات الكيه وزيطوطه، زيطوطه الملعونة. قال لك المليونيه، واش من مليونيه؟ انا شفنا الفيديو خرجت بعض من الشرذمه في تيزي وزو في هذيك الجهة، خرجوا ينبحوا كي الكلاب وجوهم الرجالة، جوهم الرجالة والقزول لمن يقول الزول. رانا شفنا الشرذمه حاكمين الطريق وهاربين، يحوسوا يغيروا البلاد. اللي قال لهم زيطوطه نحرركم وندير لكم الدولة وحدكم، وقالت لهم الاميرة المازدا مولات الخانة مولات الكيه ندير لكم الدولة وحدكم. صبحوا هازين ملايين من حوايجهم وقشهم وحاكمين الطريق هاربين. هذو هم الرجالة. اما انا غدوه كي نخرج بصباع الازرق يخرج لهم بالقزوله، ويخرج لهم بالكابوسه، ويخرج لهم ما على بالي جبال. مالا كيما يديروا، كيما يديروا يحوسوا رواحهم، ماهمش قادرين يغيروا رواحهم، ماهمش قادرين كما قالها فرحات مهني، ما يعرفوش كيفاه يبدلوا التريكو، يحوسوا يغيروا البلاد. هذا شفناهم نهبطوا لهم في الطلبة، نهبطوا لهم اعطوا لي كارو، اعطونا رفع شمه، اعطونا ورقة ماصه. في 2021 مازالوا يطلبوا، ماهمش قادرين يشربوا قهوة ولا يشربوا باكي دخان ولا شكاره شمه، يحوسوا يغيروا البلاد. هذو المقملين، هذو الموسخين، الخانزين، الفايحين. يا ولدي غير اللي راهو فيك، وغير اللي راهو في دارك، وغير اللي راهو بجوارينك، يعني ب l'entourage تاعك، و après نهضروا على حاجة اخرى. ها هو الرئيس تاعكم 106 هذاك، ها يقولوا يتحرك. اخي قلتوا الرئيس تاعنا هو اللي حررنا، وكنتوا تروحوا تلاقيوه وتتحضنوه وتبوسوه وتشطحوا له وتجيبوا له نساكم وخواتاتكم وبناتكم يشطحوا له. ها كي كان هذاك الديوثين هذاك ويحيى والتوفيق والطرطاق والسعيد، شيكوركم السعيد بوتفليقه الشيكور تاعكم، كنتو طاحوا تستناوها بنساكم وبناتكم وتشطحوا له بالمؤخرات تاعكم. هاو جاكم بو خصوه اللي توزن عنده خصوه تاعو توزن 2 كيلو، عمي تبون بولخدود، عمي تبون وربي يرضى عليه وربي يطول له في عمره. ها فهمتوا يا بني مرخص؟ يعيطوا يا درا يا الزواب الشرذمه، هاو القريصات، يا درا الزيطوطه دارت لكم دولة ولا مازال؟ يا درا حررتكم ولا مازال؟ يا درا درتوا ولاية وحدكم ولا مازال؟ حنا ما غيرنا مصباح الازرق، دار رئيس ودار المؤسسة العسكرية ودار الدرك ودار البياري ودار الصاعقة ودار الشرطة ودار الدنيا كاملة، ولاو يحطونا في ال tapis rouge، ولاو اسيادكم يا الزواب اسيادكم، ولاو يشيتونا، ولاو يشيتونا. ولا الرئيس تاعكم 106 هذاك ولا يقول هاو نكلميو الحالة ولا نحترم الشعب الجزائري. باب لمزيه تحترم الشعب الجزائري لانه فخامة الشعب الجزائري. فهمتوا؟ ها خرجوا البارح في تيزي وزو في هذيك الجهة كي الكلاب، هادو هاربين يا خاوتي، جاهم القزول، حكم الطريق، احكم الهربه تسلك. حسب الله ونعم الوكيل فيكم. الجزائر قلنا ومازلنا نقولوا وقلناها ونعاودوا نقولوها، الجزائر عسكرية وليست مدنية، الجزائر مسلمة وليست زوافيه. احنا شبنا سيادكم هنا يتمتعوا في اوروبا ويتمتعوا، وانتم راكم في الاحباس، وراكم وراه نصتهم هاو في الاحباس. قال لك معتقلين الراي، معتقلين مؤخرات تاعهم توحشوا البنان، على هذه يحبوا يروحوا للحبس، حتى برا واحد ما قيمهم. سلام.